أول شيء قد إيه حلوين، وكتير فيهم فيتامينات ومنافع، أوميجا 3، ألياف، بروتينات، مضادات أكسدة، وبعد كتير غيرهم، كله موجود هون. تنبيت أو برعمة بذور الشيا، الترند يلي درج كتير آخر فترة، سهل وصحي وكتير مفيد. بيكفي إنه ننقعهم قبل بربع ساعة، من بعدها منبلل المحارم بالمي. شوفوا كيف بيكونوا صاروا سماك عنا، ومنمدهم عليهم بطبقة كتير رقيقة. انتو ما تعملوا مثلي وتكتروا، جربوا بكمية قليلة. من بعدها منحطهم بمحل ما يكون في كتير شمس. الباقي حطيته بفخارة على قطن. هون من بعد 3 أيام بيكونوا بلشوا ينبتوا عنا مثل ما مبين. بنسقيهم مرتين 3 أو حسب قد ايه بيكون في شوب بالنهار، يعني كل ما نشفوا منبخهم بخ لحتى ما ننزعهم. عم فرجيكم المراحل كل يومين كيف بيصيروا عنا. هون تقريبا من بعد جمعة شوفوا قد ايه كبروا، بيكون صار فينا أكيد نقص منهم، نحط بالسلادات، بال sandwiches، مثل ما بنحب. ما لهم طعمة قوية، بالعكس لهم كتير فوايد مثل ما سبق وقلت. وشو ما تركتوهم شو ما بيصيروا يكبروا وتفتح الورقة أكتر وأكتر. وهلأ قولوا لي، معقولة تجربوا هالترند ولا لا؟